السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد في قناة شمس الحياة. كنتمنى فيديو اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله بغيت نشارك معكم ميني كيك بنكهة الليمون الحامض اللي جد رائعة، وكنقدمها بالخصوص لعشاق الليمون أو الحامض، فهي كتجي منعشة ولذيذة بزاف، وكذلك فهي سهلة وسريعة في التحضير واقتصادية، مكوناتها بسيطة متواجدة في كل بيت. ما نطولش عليكم وخليكم مع الفيديو، وقبل ما تنساونيش من لي لايك حيت هما اللي كيخليو الفيديو يطلع يوصل لاكبر عدد من الناس. وإلا كنتو اول مره كتشوفوا القناه فمرحبا بكم، اشتركوا بالضغط على الزر الاحمر وفعلوا الجرس باش دائما توصلوا باي جديد. نبداو بسم الله وعلى بركه الله. غنحتاجو في الميني كيك ديالنا كمكونات. عندي هنا 2 كيسان من الدقيق الابيض، عندي كأس ديال الحليب يكون دافي، كأس الا ربع سكر حبيبات، نصف كأس زيت نباتي، 2 اكياس من الخميره الكيماويه اي ما يعادل 16 غرام، عندنا معلقه ديال الخل، قشور ليمونه اولا حامضه مبشوره، 2 بيضات بحراره المطبخ. نبداو بسم الله. اول حاجه غنبدا بها، خديت هنا الكاس د الحليب، غنزيد عليه المعلقه ديال الخل، غنحركها مزيان، ونحطها جانبا. خديت هنا 2 د البيضات، غنضيف الكاس د السكر حبيبات والرشه الملح، وغنطرب مزيان حتى كيتجانس ليا الخليط وكيولي كيتفتح اللون د البيض كيولي على شكل الكريمه. صافي حتى كيولي ليا القوام ديال البيض والسكر على هذا الشكل. وهذا هو السر ديال نجاح اي كيك، هو اننا خاصنا نطربوا البيض والسكر حتى كيوليو لينا على شكل كريمه. في هذا الاثناء غنضيف الحليب مع الخل اللي كيف كتشوفوا معايا كيولي كيتقال، كيولي بحال الرايب. غنضيف القشور ديال الليمون اولا الحامض، غنطرب مزيان حتى كتجانس ليا الحليب مع المكونات الاولى. وغنزيد الكاس ديال نصف كاس ديال الزيت اللي عندي، وغنزيد نطرب مزيان. وكاخر مرحله غنضيف 2 كيسان ديال الدقيق اللي عندي، غنضيف تقريبا الكاس الاول، غنزيد عليه خميره وغنطرب مزيان حتى كيتجانس ليا الدقيق مع المواد السائله، وكتحيد ليا ديك التكتلات ديال الدقيق. غنضيف الكميه اللي بقات ليا من الدقيق، صافي، وغنزيد نطرب كاخر مره. وملي كيولي ليا القوام ديال الكيك ديالي على هذا الشكل، ماشي خفيف بزاف وماشي ثقيل، غنحطو جانبا. جبت هنايا ليمول اولا ليمول صغيورين اللي غادي نوضع فيهم الكيك ديالي، فانا دهنتهم بالقليل من الزبده وغنرش عليهم الدقيق الابيض. درت هنا كميه في هذا المول، غنوضع عليه المول الثاني، غنحاول نحركو كيف كتلاحظوا معايا، فهما كيترشوا اولا كيترشوا بالدقيق بسرعه. فهاد الطريقه فهي سهله وكندهنوهم ونرشوهم بسرعه، يعني بلا مجهود بلا تعب. وضعت ليمون ديالي في الصينيه اللي غندخل الفرن، وغنبدا نوضع فيهم كميه من الخليط ديال الكيك ديالي على هذا الشكل، يعني القياس ديال معلقه حتى المعلقه ونص ديال الكيك. بعد ما غنكمل ليمون ديالي كاملين، فانا غنضربهم بهذه الطريقه باش كتوزع ليا الكيك في المول مزيان. وبالنسبه للفران فانا شعلته كيسخن على 180 درجه. غنوضع الصينيه ديالي في الوسط، ملي كتبان ليا طلعات وطابت من التحت غنشعل عليها شويه تحمر من الفوق، ونتلاقاو ان شاء الله في المرحله ديال التزيين. غنحتاجو في الكريمه ديالنا
عندي هنا كاس ديال الحامض اولا الليمون اللي عصرته وصفيته من اللب اللي كيكون فيه. عندي القياس ديالو كاس ديال الماء، كاس الا ربع سكر حبيبات، 2 معالق ديال النشا ورشه ملح. بالنسبه لطريقه التحضير فهي سهله. غنوضع الماء والحامض ورشه الملح والسكر حبيبات. غنوضع المكونات اللي عندي كامله والنشا. وغنحرك المكونات مزيان حتى كتذوب ليا النشا وما كتبقاش ديك التكتلات اللي كتكون فيها. كنوضعها فوق النار وكنستمر في التحريك حتى كتقال ليا وكتولي على هذا الشكل، وكنحاول ما نحيدش يدي منها باش ما كتحرقش ليا. جبت هنا واحد الزلافه وغنوضع فيها الكريمه ديالي. بالنسبه للكريمه الا كنتو كتبغيوها تجيكم اللون ديالها صفر بزاف اولا غامق شويه، يمكن لكم تستعملوا منكهات كيتباعوا عند الناس اللي كيبيعوا المواد ديال الحلويات. فانا ما بغيتش نزيدها مواد يعني تكون كيماويه ما عرفتش اشنو فيها، اكتفيت فقط باللون ديال الحامض. غناخذ واحد القطعه ديال بلاستيك غذائي وغنحطها مباشره من فوق الكريمه ديالي باش ما كتكونش ليا فيها واحد القشره. غنخليها تبرد وان شاء الله نتلاقاو باش نزينوا لي كيك ديالنا. من بعد ما كيطيبوا ليا لي كيك ديالي على هذا الشكل غنعري الكريمه وغنعاود نحركها باش كتجانس وكتولي كريميه اكثر. وغنبدا نعمر في لي كيك ديالي. غنوضع تقريبا معلقه في كل وحده. وبالنسبه للناس اللي ما كيتوفروش على هاد لي مول صغيورين فيمكن ليهم يستعملوا فقط مول ديال الكيك العادي، وكنوضعوا الكريمه ديالنا على شكل طبقه من فوق منها، فتا هي الشكل ديالها كيجي رائع وزوين بزاف. ان شاء الله غنتقاسم معكم مره اخرى. صافي وكنمشي بنفس الطريقه حتى كنعمر لي ميني كيك ديالي كاملين. وكاضافه تزيينيه فانا غنزينها ببعض الحبيبات ديال الشوكولا على هذا الشكل. يمكن لكم تعوضوها بقطع من الحامض، وكيف ما ديما فالمرحله ديال التزيين كتكون على حسب الذوق وعلى حسب الرغبه ديال كل سيده. وهذا هو الشكل النهائي ديال الميني كيك بكريمه الحامض اللي كيجي رائع ولذيذ بزاف ومنعش وراقي في المنظر. وإلا كنتم من عشاق الليمون الحامض فهو اكيد غيعجبكم. كنتمنى تجربوه، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا بلي لايك واشتركوا وفعلوا الجرس باش دائما توصلوا باي جديد، وشاركوا الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعمل فائده. وكنشكركم بزاف على حسن المتابعه، ونخليكم في امان الله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. بسلام عليكم.